باي. يا سوسن يا حبيبتي، بقالك شهر وزياده مستنيه السحاسه، والسحاسه انه سائل ولا راح يسال، بحب مايل. عزوز مستني اشاره منك، ايه رايك تسهري معانا الليله؟ انا مش هسهر تاني. لا يا شيخ، عيني في عينك كده. يا سمير انا بكلمك بجد. على ما فكري وانا تحت امر. انا فكرت كويس قوي. يا عبيطه، مفيش راجل يستاهل اللي انت بتعمليه في روحك. حاولت كتير انسى الايام اللي قضيناها سوا، ما قدرتش. صورتك ما بتفرقش عليا. سوسن، انا محتاج لك النهارده اكتر من اي يوم. سوسن، يا سوسن اهلا يا حبيبتي، وحشاني. وانتي كمان، اخفى عليك شهر وزياده. شهر الا يوم. يا حبيبتي احكي لي اخبارك ايه؟ اهو تشربي ايه الاول؟ مفيش لزوم، عشان خاطري خدي حاجه. طيب اي حاجه يا حبيبتي. ثانيه واحده اتفضلي. احكي لي يا سوسن اخبارك ايه؟ اتجوزتوا؟ لا، سبتوا بعض؟ حاجه زي كده. هترجعي له تاني؟ مش عارفة يا مديحة. لسه بتحبيه؟ مادام مش ناوي يتجوزك سيبيه. وانتي صحيح الأخبار اللي سمعتها عنك؟ ومخطوبين. مبروك يا مديحة. أقبالك يا سوسن. اتفضلي يا حبيبتي. احكيلي ازاي ده حصل؟ ده انتي ما كنتيش بتطيقي تخرجي مع الواحد أكتر من مرة مرتين. وحياتك يا سوسن ما انا عارفه، كنت بشوفه من وقت للتاني في النادي في سهرات، وكنت دايما بحس في عينيه زي اللي بيلومني على طريقه حياتي. وفي مره عزمني، قلت اخرج معاه اشوفه عايز مني ايه. فين الويسكي؟ عندك مزيكا؟ كنت عايزني اجي معاك. وده احنا لوحدنا. ساكت ليه؟ ما تتكلم. ما زهقتيش؟ تاني هنرجع للكلام ده؟ قلت لك قبل كده 100 مره مالكش دعوه بحياتي. لو ما كانتش حياتك تهمني ما كنت سالت. انا عارف عنك كل حاجه. زمان حبيتي واحد وخلي بيكي، وده اللي خلاك تفقد الثقه في اي حد، مش كده؟ بس ده مش سبب يخليكي تضيع حياتك. كل ليله سهر واخرتها. تحب الرقص البلدي؟ انا بعرف ارقص بلدي جنان. بجد؟ والله. Thank you.
زعلت مني؟ لا أبدا، أنا زعلان من اللي بتعمليه. أهو بتسلى. في 500 طريقة ممكن تتسلي بيها غير اللي بتعمليه ده. مثلا تقعدي في البيت. أيوة، أحط وشي في الحيط وأقعد أكلم نفسي. أنا بدور على حنان يا خالي. وبالطريقة دي هتلاقي الحنان اللي أنت عايزاها. أنت عايزني علشان تديني درس في الأخلاق؟ لا أبدا، كنت عايز أتأكد من حاجة وتأكدت منها. أقدر أعرف إيه هي؟ بتحبي تظهري بمظهر غير حقيقتك. ماما ماتت من زمان، وبابا ليل نهار مع شلته وصحابه، عمري ما لقيت حد يعطف عليا ولا حد يحس بيا واحكي له اللي في قلبي. وقابلته بعد كده مره واتنين، وبعدت عن كل اصحابي، ومن كام يوم فاتحني في موضوع الجواز. خيري، مش عارفة أقولك إيه، بالرغم من كل اللي عرفته عني برضو مصمم على الجواز. مديحة، أنت كنت ضايعة. كل إنسان بيمر بظروف دي وبيغلط، المهم إنه يعرف غلطته ويصلحها. حياتك قبل كده ما تهمنيش، كل أنا عايزه منك مستقبل من غير غلط. كلامه اداني ثقة نفسي. صدقيني يا سوسن، عمري ما هخليه يندم على اللي عمله. انت تستاهلي كل خير يا مديحة. يا حبيبتي، لكن ما قلتليش ايه كنت عايزاني في ايه؟ الحقيقة انا كنت جاية عشان اصل ايه يا سوسن؟ مكسوفة مني؟ عايزة فلوس؟ عن اذنك ثانية واحدة. مديحة، انا هرجعهم لك قريب. اخسى عليك يا وحشة، ما تقوليش كده. بحبها يا عزت، ما اقدرش استغنى عنها. طب ما تتجوزها. عاوز بس مش قادر. عشان ماضيها؟ وانت مالك ومال ماضيها؟ كل انسان بيغلط، زي ما انت بتحاسبها على ماضيها هي كمان ليها الحق تحاسبك على ماضيك. يا عزت، تصور اكون ماشي ولا اتنين بيشاوروا عليها وبيتوشوشك. المهم انت وهي، فكرك بعد الجواز هتخونك؟ لا خلاص، حياتها قبل كده مالكش دعوه بيها. ايوه بس مجتمعنا، مجتمعنا عايش على افكار سخيفه، وعارف كده، وعاوز يتخلص من الافكار دي، وخايف. خايف زيك تمام. حسن، ما تترددش، اتجوزها. كلها من غير ما تسأل فيا، تعرف اني كنت حاطه على الامل. اعذريني يا حبيبتي، انت سافرت من هنا والدنيا اتطربقت على دماغي من هنا. ليه؟ طمنيني انت قبلة، عملتي ايه؟ شفتي سمير؟ كلمتني مره في التليفون وعزمتني عندها، بس انا ما رحتلهاش. انا قررت اني ما اشوفهاش تاني ومش هشوفها. مش تبارك لي يا حسن، مش تعلمت الاله كاتبه وحابه سكرتيره قد الدنيا؟ هتسيبي محل الورد؟ طبعا، مش كده احسن؟ أحسن أوي. ومديحة أخبارها إيه؟ اتجوزت. اتجوزت؟ أيوه. مين؟ واحد ما تعرفوش أنت، حبها وحبته، وبكل بساطة راحوا متجوزين. مالك يا حسن؟ مفيش. وإيه تاني؟ حاجات كتير، مش عارفة ابتدي بإيه ولا بإيه. المهم انت وحشتني قوي.
انت جاي في اجازه؟ لا، اتنقلت كف الدوار. اترقيت يا حسن؟ برضه لا، انا اللي طلبت نقلي. بعد ما سافرت حياتي بقت جحيم. اقعد في البيت كل حته فيه كانت بتفكرني بيكي. اخرج الهمس والغمز عشان حكايه الخطوبه وفسخ الخطوبه. قلت ما فيش غير اني اسيب البلد. انا اسفه يا حسن، اتسببت لك في متاعب من غير قصد. خلصنا منها. وهتسافر امتى؟ بكره. بكره؟ ايوه. تيجي معايا؟ وده سؤالي يا حسن، تحب اخد لك شقه في اسكندريه ولا في الرمل؟